الصعب بالاضطرابات النفسية إنها بتعزل الشخص، بتحسسه إنه صعب يلاقي حدا قادر يفهمه. الاكتئاب أو الدبريشن والقلق أو الانكزايتي مرتبطين بعوامل إلها علاقة بصحة الشخص وبظروفه العامة. لهالسبب مهم نعيد النظر فيهم كظواهر فردية بتعزل الشخص، ونفهم إنهم بالعكس ظواهر جماعية، وفوق هيك سياسية واقتصادية وأمنية، وبتصيب الكل. إذا تغير مفهومنا للاكتئاب، مفهومنا للفرح بيتغير كمان، من طموح فردي مرتبط بالاستهلاك والانعزال عن الواقع لطموح تشاركي مرتبط بالآخر وبيصل بالممارسة السياسية والنضال اليومي لتغيير الواقع. يمكن أوضح مثل عن هذا الفرح الجماعي بين ب 17 تشرين، وبعدها لليوم الناس بتتذكر النشوة اللي حست فيها بالشارع لأشهر. كتار من يلي كانوا عم يتعبوا مع اضطراباتهم حكيوا عن كيف الشارع ردلهم الأمل، لأنه لاقوا فيه فشة خلق ومساحة للتعبير. استردوا المساحات العامة واستردوا القدرة للتعبير عن مطالبهم وللتأثير بالسياسة وللتكافل الاجتماعي. ب 17 تشرين لاقت الصحة النفسية محله كمطلب سياسي، وانرفع شعار تسقط الانكزايتي. صورت الانتفاضة الخوف كعدو أساسي انتصرت عليه. نصعد البارانويا، نصعد الخوف من الآخر. قالت إنه السعادة مش عيب، هي مطلب أساسي للتغيير. ليش قدر تحرك سياسي يتغلب على الاضطراب النفسي؟ لأنه الاضطراب النفسي هو عند كتار نتيجة السياسة. القلق شعور بالخوف والتهديد المتكرر. الاكتئاب هو اضطراب نفسي وجسدي بحسس الشخص بحزن وفراغ بيعرقلوا له حياته. اثنيناتهم عندهم أسبابهم، بيولوجية وراثية، بيئية، واجتماعية اقتصادية. من الحرب لليوم عم بيغذي النظام بمفهومه الواسع العوامل يلي بتدمر نفسية الشخص، مثل تسكير المساحات العامة وشيطنة الفن ونسف العدالة وتكريس اللامساواة والعنف الدائم المتكرر. على صعيد المجتمع بعضهم المضطربين نفسياً بينوصموا من الإعلام ومن الناس، بعد الموروثات الاجتماعية والقيم المحافظة بتشجع على الكبت. هيدي الممارسات يلي بتخلي الأفراد يتأقلموا مع القمع على المستوى النفسي الخاص، بتمهد إنهم يتقبلوا القمع على المستوى السياسي بس ينخرطوا بالشأن العام. هيك بيسيطر النظام على الأفراد وعلى المجتمع. تسقط الدولة. ب 17 تشرين وقت حس النظام بالتهديد تسلح بالتكئيب وجرب يرد الشعور بالعجز والقلق عند خصومه. عم تضيعوا وقتكم وعم تتعبوا حالكم وعم تتعبوا البلد وعم بتضيعوا وقت البلد، وهذا توقيت خاطئ والعهد ما فيكم تسقطوه. وترك الناس تخسر مصرياتها، أشغالها، جامعاتها، وقدرتها على الصمود. لذا لا داعي للهلع الإضافي. مع الكورونا صارت الناس تخاف من أجساد بعضها. الحجر حسس الناس بالعزلة ورجعت الحواجز. ظهروا الأولاد من المدارس وانطردوا العمال الأجانب واللبنانيين من بيوتهم، وانفصلت الفئات المهمشة مثل المثليات والعابرات عن شبكات أمانة. وإجا انفجار مرفق بيروت ليدمر الناس حرفياً ونفسياً. يلي ما خسر حدا بيعرف حدا خسر حدا، وبيعرف إنه خسر مدينته مثل ما كانت. انفجار المرفق خلق عوارض PTSD يلي هو شعور قوي بالاضطراب والخوف من بعد حدث مأذي. لأشهر بعدها كتير ناس كبار وصغار بتعاني من نوبات هلع، وإذا نامت بتكوبس وبتنقذ من الأصوات العالية. حالات PTSD بتتأخر عوارضها أوقات أشهر أو سنين لتبين، وبتعرقل حياة الشخص. كتار من يلي عاشوا الانفجار عايشين قبله الحروب بلبنان أو بسوريا أو بغير دول. الجيل الأصغر ورتين القلق من جيل الحرب وعايش فوق حروب مع إسرائيل وغاراتها، الانفجارات، الانهيار، والكورونا، والحرايق، وخيبة أمل الشارع. وبهيدي الحالات علماء النفس بيحكوا عن كومبلكس PTSD يلي هو تكرار PTSD مع عدة أحداث مؤذية لزمن طويل. إذا القلق والاكتئاب هن نتائج عوامل سياسية، محاربتهم لازم تصير على الصعيد السياسي مش بس على الصعيد الشخصي. بس هيدا الشي صعب، لأنه مثل ما الشلل السياسي بيساهم بالشلل النفسي، الشلل النفسي بيصعب التغيير السياسي. بال68 عملت أبحاث عن تأقلم الكائنات مع العذاب، ولقيوا إنه وقت شخص يتعرض لأذى متكرر من دون ما يقدر يوقفه أو يهرب منه، بيعلم حاله يستسلم وما بقى يجرب يخلص منه حتى لو قادر. هيدا هو العجز المكتسب. هو وقت يتعلم الإنسان إنه ما في يغير واقع صعب،
فبيطور آليات ليتأقلم معه، وكل واحد على قد إمكانياته. وقت تسكر بوجهه إذا مش قادر يدفع للعلاج رح يعالج حاله بإيده وبطرق فيها تأذيه، مثل إنه يداوي حاله بحاله بالهروب للأمام، بتخدير الذات وتخبيت العواطف. كل هيدي هي طرق للتطبيع مع الواقع، وكتير أوقات بتأذي، لأنه رفض الشعور بيفرغ الحياة من معناها ومن غايتها وغاية النضال كرمالها. وأهم شي الاضطراب النفسي بيعزل الناس عن بعضها، وبيصير أصعب الأخذ والعطاء، بيصير كل شي معركة. بدل ما يشتغلوا الناس سوا ليغيروا النظام بيقلبوا ضد بعض لمصلحة النظام. 17 تشرين كسرت حلقة العجز النفسي والسياسي، كرمال هيك كانت استثناء، وكرمال هيك الحل لازم يكون أبعد من أنه ننطر 17 تشرين جديدة. الحل بتسييس الطموح نحو السعادة، تعاطي بموضوع الصحة النفسية كموضوع سياسي، كموضوع بيتعالج مش بس على المستوى الفردي، على المستوى الجماعي كمان، مع الخبراء النفسيين بالأحضان وبالشارع. كفى